يا جماعة رجعنا لكم مكان حلو كثير ورائع وجميل، مكان ما في كلام، من البحر الأسود. خلفي هذا البحر الأسود، احنا في مدينة اسمها يفباتوريا. خلفي مكان، طلعوا طلعوا الجمال. المية هلا شوي باردة، البلاج حلو كثير، بس ما مسكرين البلاج زي ما كاتبين هون لأنه المي باردة هلا، بس منظر رائع. It's caught in the crossfire.